باسم الآب والروح القدس الإله الواحد آمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر دور كلها آمين. نلتقي مع القديس كيرلس الكبير في تفسيره لإنجيل معلمنا ماري يوحنا البشير، الإصحاح الأول الفصل السابع بعنوان الابن بالطبيعة هو النور، لذلك هو ليس مخلوقا بل من جوهر الله الآب، نور من نور. فيه القديس كيرلس بيفسر العدد الرابع من الإصحاح الأول: والحياة كانت نور الناس. بهذه الكلمات أيضا يرينا الإنجيل أن الابن هو بالطبيعة الله، ومن جوهر الآب، ووارث لكل ما للآب الذي ولده. وبعد أن علم الإنجيل أن الابن بالطبيعة هو الحياة، وإنه موجود في كل الأشياء التي خلقها ويحفظها ويعطيها الحياة بقوته الفائقة فلا تنحل إلى العدم، يتقدم الإنجيل ومن كل اتجاه يقودنا نحو الحق. فالكلمة في المخلوقات كحياة، ولكن حيث أن المخلوقات العاقلة على الأرض قد نالت العقل والمعرفة ونالت الحكمة من الله، احتاج لابس الروح يوحنا أن يعلن للإنسان أن الكلمة هو مانح الحكمة التي في الإنسان، بل لكي نؤمن أيضا أن الله الآب هو أيضا في كل شيء بالابن، فهو حياة لمن يحتاج إلى حياة، نور وحياة أيضا لمن يحتاج إلى الحياة والنور. لذلك يقول الإنجيل: والحياة كانت نور الناس، أي إن الله الكلمة الذي يحيي الكل وهو الحياة التي في الكل ينير الكائنات العاقلة ويهب الفهم للذين نالوا عطية الفهم، لكي يظلوا في البقاء حسب قوة الكلمات، وأي شيء لك لم تأخذه. فليس هناك غنى خاص بالطبيعة المخلوقة، بل كل ما نراه فيها وكل ما يخصها هو بكل يقين من الله الذي يعطي الوجود ويحدد غاية الحياة. في الفقرة دي القديس كيرلس بيقول إن القديس يوحنا علمنا في العدد دوا والعدد اللي فات في الفصل السادس إن ربنا يسوع هو الحياة، وهو اللي بالكائنات الوجود ويحفظها ويعطيها الحياة بقوته، فالكائنات دي ما ترجعش للعدم مرة أخرى. ولأن الكائنات دي كائنات عاقلة، فهي نالت العقل والمعرفة والحكمة من الله. القديس يوحنا حب يقدم لنا خاصية أخرى أو صفة أخرى من صفات الله، وهو إنه نور لمن يحتاج إلى النور. عشان كده قال: والحياة كانت نور الناس. وده معناه إن ربنا يسوع هو الكلمة اللي بيحيي الكل، هو الحياة اللي في الكل، هو اللي بينير الكائنات العاقلة بنور المعرفة والفهم، وبيهبها عطية الفهم، ويظل في البقاء كل الكائنات، لأن أي شيء الكائنات خدته هو ما كانش منها، ولكن كان من الله اللي بيعطي الوجود ويحدد هدف الحياة لينا. وحسنا أضاف الإنجيل: كانت إلى الحياة، لكي يظهر بوضوح أن الكلمة أزلي، ولكي يقطع الطريق على كل التصورات الفاسدة التي تصدر عن عدم فهم، والتي تحاول أن تجعل الابن من ضمن المخلوقات، وهو ما يتعارض بوضوح مع الأسفار الإلهية كلها. قديس يوحنا أضاف إلى كلمة الحياة كانت عشان يأكد لنا إن ربنا يسوع الكلمة أزلي، وإنه موجود قبل كل الدهور، عشان يقطع أي تصور في عدم الفهم للهرطقة اللي بيحاولوا دايما إن هم يقولوا إن الابن هو من المخلوقات، وده بيتعارض بشدة مع الأسفار المقدسة. أما عن أزلية الكلمة مع الآب فقد ذكرت ما فيه الكفاية في هذا الكتاب، وفي الكتاب المعروف باسم الكنز، ولذلك أكتفي بما ذكرت، ولكن الكلمات التي نحن بصددها تقدم لنا فرصة أعظم لكي نفحص ما على قدر قوتنا معانيها، لكي نستفيد نحن ويستفيد من يقرؤونها فيما بعد. والله هو الذي يفتح الأبواب والفم لكلماتنا. قديس كيرلس بيكمل يقول بخصوص موضوع أزلية الكلمة مع الآب، إن الآب أزلي والابن ربنا يسوع المسيح الكلمة أزلي،
ده موضوع أنا اتكلمت فيه كتير، سواء في الكتاب دوا اللي هو كتاب شرح إنجيل يوحنا، أو كتاب الكنز اللي هو الكنز في الثالوث. كان القديس كيرلس كتب كتاب ضخم عن الكنز في الثالوث، وهيبتدي يقول لنا إن في فرصة كبيرة إن احنا نتكلم عن والحياة كانت نور الناس، عشان نستفيد ويستفيد كل اللي بيقروا الأقوال دي. ماذا سيقول المقاوم للمسيح عندما يعلم أن الحياة الأزلية، أي الله الحي الأبدي الكلمة، هو نور الناس؟ ما هي الحجج التي سوف يرمينا بها إذا تقدمنا وقلنا إذا لم يكن الابن بالطبيعة الله وهو من جوهر الآب الذي ولده، وإذا لم يكن قد أشرق علينا نورا حقيقيا من نور حقيقي، بل إنه مخلوق وخاضع حسب جهلهم، فإنه يكون مساويا في الطبيعة للمخلوقات ويكون بالضرورة مخلوقا. القديس كيرلس بيقول يا ترى الهرطقة المرة دي هيقولوا علينا إيه وهيهاجمونا إزاي لما يسمعوا إن إحنا بنعلم إن ربنا يسوع الأزلي هو نور الناس؟ وهل إن هم هيقولوا حسب جهلهم إن هو برضو مخلوق وخاضع لله الآب حسب طبيعته يعني، ولا هيعلنوا إن الابن بالطبيعة هو الله وهو من جوهر الله وهو أشرق علينا كنور حقيقي من نور حقيقي؟ فكيف إذن يا من امتلأتم من كل الغباء يكون منيرا وكيف ينالون استنارة منه؟ إزاي يكون الابن نفسه منير، وإزاي المخلوقات تنال منه استنارة؟ أفليس الذي ينير غير الذي يستنير؟ هو مش اللي بينور غير اللي بياخد النور؟ هذا واضح وجلي لكل واحد. ولو قلنا إن الذي ينير والذي يستنير هما من الجوهر ذاته، فما هو الفرق بين الذي يملك قوة للإنارة والذي يحتاج للنور؟ الفرق بين اللي عنده قوة إن هو ينير عن الكيان اللي محتاج للإنارة. فالأول يملك أن ينير، والثاني لأنه بلا استنارة يحتاج إلى أن يأخذ. أما إذا انعدم الفرق حسب تصور الهراطقة وأصبح الكل واحد، فما سيأتي من نور سوف يأتي لكليهما ويوزع عليهما معا، والمحتاج إلى النور سيكون نورا، ولن يختلف النور عن الذي يستنير. هذه فوضى فظيعة جدا، وهذا اضطراب شديد في الأفكار. لو قلنا إن اللي بيعطي النور اللي هو الابن زي اللي بياخد النور اللي هم المخلوقات، يبقى الكل واحد، وهيجي النور منهم ويتوزع عليهم، والمحتاج للنور هيكون هو نور، ومش هيختلف النور عن اللي بينور ليه. ودي قديس كيرلس يقول فوضى واضطراب في الأفكار. إن الحاجة إلى الفهم تحتم علينا أن نميز بين الطبائع، وأن نضع كل شيء في مكانه ونعطي لكل منهما اسمه الخاص به، فيصبح المانح غير الآخذ. هذا التمييز يجعلنا ندرك أن الابن ليس مساويا في الطبيعة للأشياء المخلوقة، بل هو كائن من جوهر الآب، وهو نور حقيقي من نور حقيقي. قديس كيرلس بيقول لنا عشان نفهم صح لازم نميز بين الطبائع، وإن اللي بيمنح غير اللي بياخد، وإن التمييز ده هيخلينا ندرك إن الابن مش مساوي للمخلوقات في طبيعتهم، لكنه هو مساوي للآب، كائن من جوهر الآب وطبيعته، وهو نور حقيقي من نور حقيقي. وليس من الصعب علينا أن نقدم نفس الأدلة التي قدمناها في الفصول السابقة عندما كنا نشرح أن الابن هو الحياة، وأنه ليس من عداد المخلوقات، وأن نقدم أدلة مشابهة في هذا الفصل بالذات لكي نؤكد أنه النور، ولكن لكي لا نجعل مشقة العمل تقع على الآخرين، ولكي لا يظهر أننا خاضعون للكسل، سوف أنقل نفس البراهين لكي أبرهن كما أنه هو الحياة هو أيضا نور كل إنسان، وهذا يعني أنه غير الذين يستنيرون به. قديس كيرلس بيقول مش من الصعب أن احنا نقدم نفس الأدلة لما اتكلمنا عن أن الابن هو نفسه الحياة، وهو بطبيعته الحياة مع الآب. وعشان خاطر ما نحطش مشقة العمل ده على آخرين، وإن احنا نبقى كسلانين إن احنا نقدم نفس البراهين، فالقديس كيرلس بيقول لنا أنا هقدم نفس البراهين بالظبط،
وزي ما أثبت بالبراهين السابقة اللي في الفصل السادس إن الابن هو الحياة، هأكد برضو بنفس البراهين إن الابن هو نور كل إنسان في الفصل السابع ده. وهنا نلاحظ إنه قال نور كل إنسان، مش النور لكل إنسان. أحيانا كتير في صلاة الساعة الثالثة نصلي في القطع يا من يضيء لكل إنسان آت إلى العالم. الحقيقة الصح إن احنا نقول يا من يضيء كل إنسان آت إلى العالم، لأن في فرق كبير ما بين يضيء لكل إنسان ويضيء كل إنسان. يضيء لكل إنسان وكأنه نور خارج الإنسان بينور له الطريق، وده معنى مش غلط، ده معنى سليم. لكن المعنى الأعمق والأهم هو إنه نور يضيء كل إنسان، يعني بينور الإنسان نفسه في داخله، بينور فهمه ومعرفته. ربنا يسوع هو فعلا اللي بينور طريقنا، لكن الحقيقة هو اللي بينور، الحقيقة الأهم إن هو اللي بينور كياننا الإنساني كله. براهين على أن الابن الذي ينير هو غير الخليقة التي تستنير. الحقيقة البراهين ال11 اللي هيسردها القديس كيرلس هي تقريبا بالظبط البراهين ال9 ما عدا يعني برهانين زيادة اللي قدمها في الفصل اللي فات بالظبط عن ان الابن هو الحياة. هو بس استبدل كلمة الحياة بالنور، وابتدى يأكد على ان النور او الطبيعة اللي تعطي النور ليست هي كالطبيعة التي تستقبل النور. ما ينفعش حد بيعطي نور هو يبقى مساوي في طبيعته وفي جوهره مع اللي بياخد النور، لا ده مختلف عن ده. وهو بيأكد كده عشان يسد أفواه الهرطقة اللي بيقولوا إن الابن مساوي للخليقة. وعشان خاطر البراهين دي شبه متعادة، فمش هنعلق على كتير من الكلام. ممكن قوي نرجع للتفسير الأطول في العظة اللي فاتت في الفصل السادس من الإصحاح الأول، هنلاقي إن الكلام كله تقريبا متشابه. إذا كان الابن بالطبيعة هو النور الذي ينيرنا، وعندما يمنح الاشتراك للكائنات في النور فهو غير الكائنات تماما، واختلافه عن الكائنات يعني إمكانية اشتراك الكائنات المخلوقة فيه لكي تستنير به، فكيف لا يكون في هذه الحالة هو الله الكائن على الكل؟ لو كان الابن بيعطي الكائنات أن تشترك في نوره، إذن الكائنات دي مخلوقة وبتاخد النور منه، يبقى هو أعلى من الكائنات، هو الله الكائن على الكل. ثانيا، لو قال مقاوم الله أن الابن الذي هو بالطبيعة النور موجود في المخلوقات كمخلوق، وأنه ينير الذين يحتاجون إلى استنارة، فأول كل شيء سيعتبر الابن موجودا في نفسه، ثم إلى جانب ذلك سيكون مشتركا في نفسه وهو نور. وإن كان موجودا في الأشياء المخلوقة فإنه سيعتبر هو نفسه واحدا منها. أما الذي يفتح قلبه للحكمة سوف يرى كم هو غير معقول أن يفكر إنسان على هذا النحو. لذلك إن كان الكلمة الذي ينير موجودا في المخلوقات التي تشترك فيه، فلا يكون هو نفسه من بين المشتركين فيه والمستنيرين به، ولذلك فهو آخر غيرهم. وإن كان كذلك فهو إذن ليس مخلوقا، بل هو نور بالطبيعة، وهو الله الذي ينير الأشياء التي ينقصها النور. برضو في الفقرة الثانية أو في البرهان الثاني بيأكد أن الابن مش من ضمن المخلوقات، لأني لو هو من ضمن المخلوقات يبقى هو بينور نفسه وبيكون مشترك في نفسه، وده كلام غير منطقي ولا يقبله عقل. لأن الكلمة ينير لأنه موجود في المخلوقات اللي بتشترك هي فيه، لكن هو نفسه يكون واحد مع الله الآب. ثالثا، إذا لم يكن الابن من جوهر الله الآب بل مخلوقا خاضعا حسب رأيهم، فهو يكون إذن مبتدئا ومخلوقا، فكيف يكون إذن موجودا في المخلوقات وينيرها؟ وماذا سنجد مميزا للجوهر الإلهي بعد ذلك؟ وكيف يقول المرنم وهو يرى أن هذا شيء عجيب يستحق الإعجاب في ذلك الذي هو بالطبيعة الله: بنورك نرى نورا. إذا كان الابن كمخلوق ينير كل الأشياء المخلوقة، إذن الخليقة تنير نفسها ولا تحتاج لنور الله خالقها، بل لا يوجد إذن فالله شيء يزيد على ما في الخليقة،
بل إن عمل الخليقة ليس أقل من الله، وهذا غير معقول. إذن الابن غير مخلوق بل بالحري الله، ولذلك فهو بالطبيعة النور مثله مثل الآب تماما. البرهان الثالث القديس كيرلس بيقول إن لو ما كانش الابن هو من جوهر الله الآب بل مخلوق، يبقى هو مبتدئ ومخلوق. طيب إزاي يكون موجود في المخلوقات وينورها؟ طب وإيه اللي هنجده مميز للجوهر الإلهي؟ وإزاي المرنم داود يقول بنورك يا نار نورا؟ لو كان الابن مخلوق ينير الأشياء المخلوقة، يبقى الخليقة بتنور نفسها، يبقى هي ما تحتاجش لربنا. وإيه اللي هيفرق الطبيعة المخلوقة عن الطبيعة غير المخلوقة؟ الكلام طبعا غير منطقي بتاع الهرطقة أبدا. رابعا، إذا كان الابن هو نور الله الآب كما هو مكتوب بنورك نرى نورا، وأيضا أرسل نورك وحقك، ومع ذلك يقال عنه إنه مخلوق وجاء من العدم إلى الوجود، فعلى هذا القياس لا يوجد ما يمنع أي مخلوق جاء من العدم أن يدعى نور الله الآب. وإذا كانت طبيعة المخلوقات تسمح بذلك، فإن هذه الإمكانية ستصبح متاحة لكل المخلوقات، ولا يصبح النور هو خاصية الابن وحده، وهذا غير معقول، لأن الابن وحده هو الذي يليق به أن يدعى وأن يكون نور الله الآب. إذن فهو ليس مخلوقا، وإنما هو النور، إله من إله، وهو الذي ينير كل الأشياء التي تحتاج إلى النور. لو قلنا زي ما بيقولوا الهرطقة إن الابن هو مش نور الآب ولكنه مخلوق، طيب لو الابن مخلوق وهو نور الآب، طب ما أي خليقة، أي مخلوق في الخليقة يقدر يبقى هو النور. طب ما ده يخلي مفيش تمايز ما بين الطبيعة الإلهية والطبيعة البشرية، وده يهدم فكرة الإيمان أساسا. خامسا، إذا كان الابن هو الذي هو بالطبيعة النور ليس من جوهر الآب بل هو من خارجه وخاضع له حسب الرأي الفاسد لمحارب الله، فالنتيجة الحتمية هي أن يكون مساوي للطبائع المخلوقة ويسقط من الجوهر الإلهي. فكيف يدعى النور ويكون هو النور، بينما قيل عن يوحنا المعمدان لم يكن هو النور، رغم أن يوحنا لديه إمكانية أن يكون نورا، وليس هو وحده بل كل المخلوقات، إذا قبلنا رأي الهرطقة أن الابن وهو مخلوق يمكن أن يكون بالطبيعة النور، لأن ما يعطى لطبيعة من الطبائع يصبح عاما وملكا لكل من يشترك في هذه الطبيعة حسب قانون الطبيعة. ولكن يوحنا لم يكن هو النور بل الابن هو النور. إذن الابن بالطبيعة مختلف عن المخلوقات وليس مساويا لها في الطبيعة. لو صدقنا إن زي ما بيقولوا الهرطقة إن الابن هو بالطبيعة بالنور ولكنه مش من جوهر الآب، العكس بقى، عكس البرهان الثالث. طيب لو هو النور وهو مش من جوهر الآب، طب ما اتقال عن يوحنا المعمدان إنه ما كانش النور، طب إزاي يوحنا المعمدان هو مش النور وعنده إمكانية إن هو النور؟ لأن الابن مخلوق ويوحنا المعمدان مخلوق حسب رأي الهرطقة يعني. طيب إزاي بقى يوحنا المعمدان ما يكونش النور وهو مخلوق؟ لأن لو الابن مخلوق ويوحنا المعمدان مخلوق يبقى اللي الابن هو يوحنا المعمدان، ولكن لأن رأي الهرطقة خاطئ وإن الابن هو مش مخلوق ولكنه هو واحد بالطبيعة مع الله الآب، فبالتالي هو النور ويوحنا المعمدان ليس هو النور. سادسا، إذا كان الابن الذي هو بالطبيعة النور هو مبتدئ ومخلوق وليس له كيان جوهر الله الآب كما يدعي البعض، فإن الطبائع المخلوقة يمكن أن تكون وأن نسميها نورا وتصبح كلها نورا حسب القانون الخاص بالإمكانيات، لأن كل من يملك في طبيعته أن يكون شيئا ما فإني أفترض بالتأكيد أن يصير هكذا ولو فيها بعد. وحيث إن إمكانية النور تصبح عامة لطبيعة كل الأشياء المخلوقة وليست خاصة بأحد المخلوقات، فلماذا يتعب الابن نفسه ويصرخ قائلا أنا هو النور؟ لأنه كان من الأقدر به في هذه الحالة أن يقول أنا معكم ومثلكم نور،
لكن حيث إنه هو وحده الذي ينفرد بذلك ولا يوجد من يشارك في هذا الصلاح الخاص به، فهو لا يضع ذاته مع المخلوقات بل مع جوهر الله الآب الذي يختص به وحده بالطبيعة، فيكون هو بالحقيقة النور. لو قلنا إن الابن هو بالطبيعة النور ولكنه مخلوق، طب زي ما بيدعي البعض هتكون الطبائع المخلوقة كمان هي نور، بس الحقيقة ربنا يسوع قال أنا هو النور، ما قالش أنا معكم ومثلكم نور. فبالتالي هو مش زي الخليقة وهو مش مشترك مع الخليقة في طبيعتها، لكنه هو من جوهر الله الآب ومتميز عنه. سابعا، الذي يشترك في النور ليس في ذاته نورا، لأنه من الواضح وجود اختلاف بين المصدر والآخذ. فإذا كان الابن هو المصدر الذي تشترك فيه الخليقة لتلان النور، فهو مختلف عن الآخرين الذين يأخذون منه النور وهم محتاجين للنور، لذلك فهو ليس مخلوقا ولا يحتاج للاستنارة مثل باقي المخلوقات، بل هو الله الذي له قدرة الإنارة. ولذلك ينبغي أن نعتقد أنه نابع من جوهر الله الآب، لأننا نعبد إلها واحدا ولا نعبد غير الإله الحقيقي. اللي بيشترك في النور هو نفسه مش النور، لكنه هو بياخد النور من مصدر. ربنا يسوع هو المصدر اللي بيعطي النور لكل الخليقة، عشان كده احنا بنعبده ولا نعبد غيره، لأنه هو الإله الحقيقي. ثامنا، نحن نميز بكل دقة بين طبائع الأشياء، وليس لدينا سوى الله والخليقة، فكل ما لا يمكن أن يكون هو الله هو بالتأكيد مخلوق، وكل ما لا ينطبق عليه خصائص المخلوقات هو بكل تأكيد داخل دائرة الألوهية. فإذا اتفقنا على ذلك فعليهم أن يقولوا لنا من الذي يمكنه أن يفصل الابن عن جوهر الله الآب، وكيف ينير الابن كنور، والنور خاص بالطبيعة الإلهية وحدها وليس خاصا بالكائنات الأخرى. وإذا كان الابن مخلوق حسب ادعائهم وهو النور، فإن هذه النعمة الفائقة سوف تغمر كل المخلوقات وتصبح كل المخلوقات بالطبيعة هي النور. فلماذا يحتاجون بعد ذلك إلى الاشتراك في الابن؟ أو ماذا سيربحون من هذا الاشتراك بعد أن أصبحوا هم بالطبيعة نورا مثل الابن؟ ولكن الخليقة تحتاج إلى الذي ينيرها، إذ ليس لها نور في ذاتها. إذن فإن الابن هو بالطبيعة الله، ولذلك فهو النور الذي يستطيع أن ينير الأشياء التي تحتاج للنور. البرهان الثامن القديس كيرلس فيه بيقول إحنا عندنا عقل كويس ربنا عطاه لنا، نقدر نميز إن في طبيعتين، في الطبيعة الخالقة والطبيعة المخلوقة. الطبيعة الخالقة تتميز وترتفع عن الطبيعة المخلوقة، والطبيعة الخالقة هي اللي لها النور، هي اللي بتهب النور، لكن الطبيعة المخلوقة بتشترك في النور. طيب إذا كان الابن مخلوق فبالتالي وهو النور، إذن يبقى كل الخليقة هي النور. ولو كان الهرطقة بيقولوا كده، طب إذا كان هم النور ليه هم بيشتركوا في الابن؟ وليه هم محتاجين الإيمان بالابن أساسا وبيتكلموا عنه إن هو مخلوق وإن هو النور؟ هم ليه بيحاولوا يقللوا من الابن؟ ده شر الهرطقة. تاسعا، إذا كان الابن بالطبيعة النور فهو إما مختلف تماما عن المخلوقات في الطبيعة أو مساو لها. فإذا كان مثلنا وله ذات الطبيعة المخلوقة فباطل إذن قوله لنا جئت نورا إلى العالم، ما دام للخليقة نورها الذاتي، ولكن النور لا يشترك في النور، وذلك لكي ندرك أنه نور في ذاته. أما إذا كان الابن مختلف عنا في الجوهر والطبيعة تحتاج إلى النور الذي فيه، وأي شيء لك لم تأخذه، فالابن بعيد عن أن يكون مخلوقا، وبالتالي فإن عدم الإيمان به إلها سوف يحرم الطبيعة من صلاحه، إذا الخليقة ليست نورا في ذاتها بل هي تحتاج إلى نور الابن وتشترك فيه. البرهان التاسع قديس كيرلس بيقول إن الابن إذا كان هو بالطبيعة النور فهو إما مختلف عن المخلوقات في الطبيعة أو مساوي لها. لو هو مزينا في الطبيعة المخلوقة
هيكون قول الابن إنه جئت نورا إلى العالم قول مش صحيح. مدام الخليقة ليها نورها الذاتي، طب هي محتاجة الابن يجي كنور ليه؟ مش محتاجة ده، فيبقى قول الابن مش صح، وحاشا أن يكون للابن أي قول مش صح، لأنه هو الحق ذاته، زي ما بيقول القديس كيرلس كيف للحق أن يكذب. لكن النور في الحالة دي مش هيشترك في النور. لكن إن كان الابن مختلف في الجوهر عن الطبيعة، وتحتاج الطبيعة دي إلى النور، زي ما بيقول القديس بولس في رسالته الأولى لأهل كورنثوس الصح 4 آية 7: وأي شيء لك لم تأخذه. يعني إيه اللي عندك أنت ما خدتوش؟ كل اللي عندك أنت واخده من ربنا. فهيكون الابن بعيد كل البعد عن الطبيعة المخلوقة، وهيكون من عدم الإيمان إن إحنا نقول عنه إنه مخلوق، وبالتالي إحنا مش هنشترك في صلاحه. فده يؤكد إن الخليقة ليست هي نور، لكنها تحتاج إلى نور الابن وأنها تشترك فيه. 10: إذا كانت الأشياء لا تستطيع أن تشترك في نورها الذاتي بفرض أن لها نورها الخاص، والابن هو النور الذي تشترك فيه الخليقة، إذن الابن ليس مخلوقا ولا الخليقة هي نور، بل الابن فقط هو النور. لو كانت الأشياء ما تقدرش تشترك في نورها الذاتي بفرض يعني إنها ليها نور خاص، ولكن الابن هو النور اللي فيه الخليقة بتشترك، يبقى الابن مش مخلوق والخليقة هي ليست هي نور، بل الابن فقط هو النور. آخر برهان 11 يقول: أن تستنير شيء وأن تنير شيء آخر، فالواحد عطاء والآخر أخذ. الابن ينير والخليقة تستنير، إذن فالابن والخليقة ليس واحدا، فالواحد يعطي والآخر يأخذ. القديس كيرلس بيقول إنك تاخد نور ده شيء، وإنك تعطي نور ده شيء آخر. واحد بياخد والتاني بيدي، والابن دايما ينير والخليقة دايما تستنير. عشان كده الابن والخليقة مش واحد، لأن في واحد بيعطي وواحد يأخذ. نكتفي بالجزء ده في العظة عشان ما تبقاش طويلة، فنختم عظة القديس كيرلس اللي أنارت عيوننا وقلوبنا، ونلتقي معاه في اللقاء القادم في تفسير للعدد 5 الإصحاح الأول. ولربنا كل مجد وكرامة في كنيسته من الآن وإلى الأبد، آمين.